أنا قادم. هنا سألتقي صديقي تشي. لقد باتت أوكرانيا وتايوان في سلة واحدة. هكذا كان لسان حال رئيس روسيا فلاديمير بوتين قبل أن تحط طائرته في أوزباكستان. فالرئيس الروسي كما نظيره الصيني تشي جين بينغ لا يركزان على اجتماع قمة منظمة شانغهاي للتعاون بمدينة سمرقند بقدر ما ينتظران اللحظة التي يفتح فيها كل منهما ذراعيه للآخر. وبلغة تشابك الأكف بين الحليفين يقولان: انصرني لأنصرك، ظالمين كنا أم مظلومين؟ إن لم نكن كذلك لا راد لظلم أمريكا وأوروبا عنا. فلا خيار أمام الرئيس الصيني تشي إلا أن يرى بالرئيس الروسي بوتين رجل سلام فرضت عليه أمريكا والغرب حربا في أوكرانيا بعد طول استفزاز، لأنه بكل تأكيد لن يفتقد الأمان كلما نظر إلى بوتين كحليف موثوق. نصر الصين بعد زيارة رئيسة مجلس النواب الأمريكية نانسي بيلوسي إلى تايوان. فعندما احتشدت الجيوش على الحدود بين الصين وتايوان، قال بوتين كلمته بأنه يدعم الصين بما أسماه دفاعها عن وحدة أراضيها والرد على الاستفزاز الأمريكي والاستمرار حتى السيطرة على تايوان. ولكي يثبت الرجلان أن تحالفهما تحول لتكتل بوجه الجبهة الغربية، ما إن غادر تشي بلاده للمرة الأولى بعد عزلة لأكثر من عامين في رحلة إلى آسيا الوسطى بدأت بكازاخستان وتنتهي بأوزباكستان لحضور قمة شانغهاي، حتى كان لقاء بوتين على رأس أولوياته، بحيث ينظرون في الغرب إلى مشهد هو مهيب وإن لم يحبوه، تتشابك فيه أذرع أقوى زعيم صيني بعد ماو تسي تونغ وأكثر زعماء الروس جبروتا منذ جوزيف ستالين ونيكيتا خروتشوف. وبينما تتركز أنظار الغرب على ترسيخ جديد لتحالف الدب والتنين، يريد الرئيس تشي أن يظهر من جولته الخارجية الأولى منذ بداية جائحة كوفيد-19 ثقته بأنه قابض على السلطة في الصين مع اقتراب ولايته الثالثة، وأنه قادر على مقارعة القوى العظمى طالما يستند إلى حلفاء كبوتين، الذي بدوره يريد أن يثبت للداخل الروسي بأنه الرجل القوي الذي لم يهن عزمه، كما يريد إعادة بعض الزخم لحربه التي طالت حتى بدا وكأن جيشه يتقهقر أمام ضربات الأوكران المدعومين من أمريكا وأوروبا. وبين هذا وذاك لن يغيب الرئيس التركي رجب طيب أردوغان عن المشهد، بحيث يكرس عادة يبدو أنه أدمنها مع بوتين، بحيث يلتقيان كلما حطت رحالهما في مكان ليبحث اتفاق الحبوب وكلما تأتى من أزمات عن حرب أوكرانيا في ظل أوضاع عالمية يخيم عليها التوتر على خلفية المواجهة بين روسيا والغرب بالحرب الأوكرانية وتعثر الاقتصاد العالمي. فما هي الدلالات والمؤشرات على هامش قمة شانغهاي؟ قبل أيام كان الكرملين متحفظا على كل ما قد يدور في قمة بوتين وتشي، ولكن قبل يومين من اللقاء خرج قصر الرئيس بوتين عن صمته، فلم يكتفي بإعلان لقاء الرئيس الروسي بنظيره الصيني خلال القمة، بل ذهب إلى تأكيد أن القمة ستتناول قضيتين تهزان العالم، بدءا من يوم الحرب الروسية في أوكرانيا والتوترات بين الصين وتايوان في سلة واحدة. وعلى الرغم من حديث تقارير عن قلق الرئيس الصيني إزاء طريقة سير حرب بوتين والنتائج التي قد تصل إليها وتعرض روسيا لأسوأ هزيمة في الحرب الأسبوع الماضي، إلا أن تشي يعلم جيدا أن لا غنى للصين عن بوتين وروسيا في تشكيل تكتل مناهض للغرب منطلقه نقطة تلاقي آسيا بأوروبا، ما يعني عدم استعداد تشي لإسقاط دعمه لبوتين في أخطر مواجهة روسية مع الغرب منذ ذروة الحرب الباردة، وبالتالي على بكين وموسكو تعميق الشراكة بلا حدود، بحيث يبدو أن الصين باتت على استعداد لأكثر من مجرد مواصلة الشراكة والعمل كالمعتاد مع روسيا،
بل تقديم دعم واضح وتسريع تشكيل تحالف أقوى بين الصين وروسيا ربما يخرج بكين من دائرة التردد وعدم التدخل مباشرة بحرب أوكرانيا إلى الانخراط بدعم موسكو اقتصاديا وسياسيا وحتى عسكريا، بغض النظر عن التكاليف الجسيمة فيما يتعلق بأن تصبح هدفا لعقوبات اقتصادية غربية، لأن عداء الغرب بات أسهل من صداقته بالنسبة لبكين بعد زيارة بيلوسي لتايوان، وهو ما يشجع طموح بوتين لاستمالة تشي وتشكيل قوة عظمى صاعدة في تطور جيوسياسي يراقبه الغرب بقلق من قبل رئيسين ربما ليست وحدها الصدفة المحضة من جعلت منهما متشابهين في كثير من الفكر وبعض طرق التخطيط وحتى بعدد السنين، إذ يبلغ كل منهما 69 من العمر. وبالنظر إلى لقاءاتهما السابقة فيمكن القول بأن 38 لقاء سابقا جمع بوتين وتشي منذ أن أصبح رئيسا للصين في عام 2013 مؤشر واضح على علاقة أخطر رجلين اليوم على أوروبا وأمريكا وكل الغرب. وفي وقت لم يلتقي بوتين بجو بايدن شخصيا منذ أن أصبح رئيسا للولايات المتحدة في عام 2021، فإن آخر مرة التقى فيها تشين وبوتين كانت في فبراير قبل أسابيع فقط من أمر الرئيس الروسي ببدء حرب أوكرانيا. تحالف يرعب أوروبا. من حق أوروبا أن تخاف كثيرا من قمة تجمع بوتين وتشي، وربما قد تندم في المستقبل لأنها لم تمنعها، لأن مخاوف الغرب تضاعفت أكثر عندما علم أن الرئيس التركي رجب طيب أردوغان سيكون حاضرا أيضا ليلتقي بوتين في عادة دورية منذ اندلاع حرب روسيا وأوكرانيا. وهنا من الطبيعي أن تكون مخاوف الغرب مضاعفة، لأن أردوغان الذي تربح وتكسب الكثير من وراء حرب أوكرانيا سواء عبر التحول لعراب تجارة الحبوب للعالم أو ممر للطاقة الروسية بعد غضب الغرب على غاز ونفط بوتين، ربما ينقلب على حلفائه في حلف الناتو وينضم بين ليلة وضحاها إلى تحالف مناهض لأمريكا وأوروبا، خاصة وأن القمة التي سيلتقي بوتين على هامشها مع تشي وأردوغان تضم أيضا باقي أعضاء منظمة شانغهاي، وهي إضافة لروسيا والصين، الهند وباكستان، فضلا عن 4 دول في آسيا الوسطى هي كازاخستان وقرغيزستان وأوزباكستان وطاجيكستان. وأنت برأيك هل حقا ستصبح تايوان وأوكرانيا في سلة واحدة عقب قمة بوتين وتشي؟